ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. عاملين ايه؟ وحشتوني. تعالوا بقى نتغدى النهارده ايه؟ بصوا بقى، اللهم صل على النبي. عندي ممبار غسلاه كده غسله حلوه، ونقعاه بقى بالليمون، والله نقعاه قبلها بيوم كمان ومبيتاه على رف الثلاجه. نقعاه بقى بليمون وخل وملح وصابون، واللهم صل على النبي، ودقيق. بصوا كده مخليه، بصوا عامل قشطه كده ما شاء الله عليه، ولا زفاره ولا اي حاجه، ونضيف جدا اهو كده. هركنه بقى كده على جنب، على جنبي كده. وهجيب اللهم صل على النبي بقى غسله الرز، ودي التخديعه، وده الخضر الغسله برده ومخرطه، وده التوابل. هنقلب بقى كله كده زي ما قلت لكم. انا بحب احط الخضره على الرز طازه كده، ما بحبهاش احطها في التخديعه. الخضره هنزل كده اللهم صل على النبي بالرز، هنغسلها كده ونحطها على مصفى. لازم انا احطه على مصفى علشان لسه ما يبقاش فيه ايه اي ميه خالص، عشان الرز ما يبقاش مفلفل كده ومش حلو. وانزل اللهم صل على النبي بالترجعه دي اللي انا عاملاها دي اهي كلها برده كده عليه. اللهم صل على النبي. واحط بقى التوابل، احط كمون. عارفين الكمون اساس المحشي، حبه كمون كده محترمين كده، واحط ملح حسب الكميه بقى وحسب الرغبه، واحط فلفل اسمر. اللهم صل على النبي. واحط حبه شطه، واحط التوابل دي بتاعت المحشي دي بجيبها من عند العطار، بقول له توابل محشي، بيدالي كده توابل مشكله. حبه حلوين كده. هقلبه ايه بقى؟ بايدي. انتوا عارفين ان المحشي بقى لازم يتقلب بالايد كده تقليبه حلوه كده، علشان ايه؟ كله يخش في قلب بعض. الممبار اهو هجيبه بقى كده، بص بقى يا ماما، هجيبه كده وادخله كده. بص انا قلبه بقى على الدهن، مخليه الدهن اللي جوه. احط صباعي كده وصباعي كده احشي يا ام احمد. اقطعه كده اهو. بعد السوا ده برضو بيكش، ما بتفضلش طويله كده. احطها واعمل غيرها. انا بقى بقطعه لا كبير قوي ولا صغير قوي، حاجه كده وسط وحلوه كده. اللي وصل معايا لغايه هنا يحط لي غير في اشتراك كومنت حلو كده. ربنا يخليكم يا رب، ما نحرم منكم يا رب ابدا، داخل مصر وخارج مصر. بصوا كده ما بياخدش بقى ثواني تعبيه كده، من غير قمع من غير اي حاجه اهو. بس بقى ننزل عليه كده واظبطه، ما نملوش قوي علشان اللهم صل على النبي. الممبار ده بقري وصغير في السن، مش هيكمل ساعه سوا دي، علشان هي مش طويله قوي. هعدها بقى من ناحيتين كده، عشان زي ما قلت لكم الممبار ده مش هياخد سوا كده. اعدي بقى كله كده، اعدي بقى اللي فاضل الاول. ما شاء الله حشيت الممبار كله اهو، ورفيع زي ما انتم شايفينه كده، ما فيهوش الا حتتين اتنين بس هما اللي تخان. بصوا كده حشيت اهو في ثواني اهو. هعلق عليه بقى حاجه كده لازم تغلي على النار، تغلي قوي كمان. هسقط بقى حته كده علشان ايه؟ تتقفل، الجواز بتاعتها تتقفل، ما تتفتحش لما تغلي، علشان ما تنزلش الرز اللي في قلبها. ما بيتحطش كله مره واحده، تحط كده بالصباع كده براحتي كده اهو. حطيته بالراحه علشان الميه تغلي. بصوا بتغلي بالراحه ازاي، ما ينفعش احطه كله مره واحده والميه تبرد، لازم الميه تغلي كده. بقى البصليه دي حته بصليه صغيره كده، نص بصليه. مش هحط قوطه بقى ولا جزر، عشان انتوا عارفين بقى الممبار داخله قوطه وداخله كل حاجه. واحط حبه فلفل برده مش كتير، اللهم صل على النبي. واحط ملح، الملح بقى حسب الرغبه وحسب الكميه اللي انت هتعمليه كده. حطيت ملح كده، حطيت فلفل
بقى ورقة اللورة، مش هحط له اي حاجة تاني كده بقى. ايه كفاية عادي كده. عجب اللهم صل على النبي. معلقة الخشب كده، واول ما يغلي بقى غليان جامد جامد هروح موطيه النار عليه تلفين زي ما قلت لكم، وما بياخدش سوا اهو. هنشيله بقى كده من الشوربه بتاعتي كده، وانا حاطه الزيت على النار هحمر على طول، بس مش هحمر الكميه دي كلها علشان الكميه دي ما شاء الله عليها كبيره، مش هحمرها كلها، هحمر بس على قد اكلنا كده، علشان انتوا عارفين ايه لما بيتحمر وبيتركم بيبرد ما بيبقاش حلو، اما لو احمر على قد ايه ان شاء الله على قد ما هناكل كده. الزيت قدح اهو، احط بقى كده نشرته كله اهو، غير اللي حطيته يتحمر، بس مش منزل الرز الا حاجات بسيطه خالص، مع انه هو صغير في السن زي ما قلت لكم كده وحجمه صغير. بسم الله ما شاء الله. نشرته كله اهو ابتدي بقى احمر فيه على قد ما هناكل زي ما قلت لكم. حمرته اهو على قد بقى اكلنا، واللهم صل على النبي. واحنا بناكل يعني انا واحده من الناس بحب الممبار مسلوق، اللي بيحبوا مسلوق زي كده يبعت لي في الكومنتات. باكله كده ياخده كده مسلوق، في حد من ولادي برده بياكلوا مسلوق كده متحمر. وده كان الفيديو بتاعنا النهارده وغدانا النهارده، واللي وصل معايا لغايه هنا يحط لي لايك واشتراك وكومنت حلو كده، وتفضلوا اتغدوا معانا واشوفوا على خير ومع